صباح الخير، صباح البرد. كاين بزاف اللي وصلوا le poids idéal ديالهم. C'est vrai que grâce le régime et le suivi اللي درتو، mais c'est grâce aussi surtout la volonté تاعهم. Donc moi je vous dis vraiment bravo. كاين حاجة واحدة اخرى اللي سقسيتوني بزاف عليها et je tenais ندير لكم هاد la vidéo، هو الصيام المتقطع. C'est vrai، انا سييتو، قعد لي 1 كيلو 400. قلت ولا غير نسييه parce que قريت بزاف عليه. Donc سييتو pendant 3 jours et j'étais vraiment secouée parce que نقصت au lieu 1 كيلو 400 نقصت قريب 4 كيلو، حبطت تحت الميزان ديالي. وهذا هو اللي نسموه الريجيم السريع، يعني اللي حبت في السمانه تشيان 4 كيلو ب 5 كيلو، هذا تقدر ديرو، mais وشنو لازم تريسبكتيوه très très bien ولا تابليكيوه très très bien، sinon كلي ما درتو والو. Jeûne intermittent، وكاين اللي يقولوا له الصيام متقطع ولا المنقطع. وشنو هو وطريقه الاستعمال ديالو الصحيحه؟ Alors هو نصومو 16 ساعة ونفطرو 8 سوايع. Donc تبعوني مليح باش تفهموا très bien de A à Z. ودركا نبداو ب8 سوايع تاع الماكله. وقت ما نضتو الصباح نبداوها ب le petit déjeuner. Donc تنوضو على 8 ولا تنوضو على 10 ولا على 12، vous prenez votre petit déjeuner، الفطار تاعكم تاع الصباح، mais sans sucre، attention. عندنا من بعد الفطور، الفطور لازم يكون un repas équilibré. اللي ما على بالهاش وشنو les repas équilibrés، تقدر تشوف les vidéos تاوعي الاولانيين précédentes على le régime، donc تقدر تفهم à peu près c'est quoi un repas équilibré. Pour la collation، يعني بين الفطور والعشاء، تقدروا par exemple كيما les fans تاع القهوة يشربوا القهوه، اللي عنده un creux il peut prendre un fruit ولا un yaourt nature. نجو دركا العشاء، c'est le dernier repas تاعنا اللي لازم تاني يكون équilibré. Donc كل واحد à quelle heure يحبس العشاء تاعو. كاين تقول لك انا على 6 نتعشى، على 8، على 10، على 11، ça dépend. Donc l'essentiel، à partir من هذاك الوقت اللي حبستو الماكلة تاعكم لازم تحسبوا 16 ساعة تصوموا باش تقدروا تاكلوا le repas تاعكم الاولاني. وباش تفهموني مليح وجدت لكم هاد الساعه. Par exemple نحبسوا الاكل على 8 تاع الليل كيما راكم تشوفوا في هاد le tableau، لازم نصوموا لمدة 16 ساعه. غدوه من داك على 12 تاع الظهر نبداو الاكل et ça sera le premier repas تاع la journée. Durant les 16 heures هادوك، est-ce que ما ناكلو والو؟ Non، ما ناكلو والو، mais نشربو en tout ce qui est liquide. نقدروا نشربوا الماء، نقدروا نشربوا الاتاي، نقدروا نشربوا des tisanes، نقدروا نشربوا قهوه، نقدروا، l'essentiel on mâche pas، ça veut dire l'essentiel ما نمضغوا والو durant les 16 heures. وهذه العملية نكرروها لمدة 3 ايام. Après 3 ايام تروحوا توزنوا روحكم et vous allez constater، يعني تشوفوا بعينيكم التغيير كيفاش نقصتوا بهادوك les kilos. هذا هو اللي نسموه الصيام المتقطع ولا الصيام المنقطع. Donc هذا هو عملية الصيام. اللي حبت ديرها وقادرة ديرها ديرها، يعني اي حبه تشيان tout de suite في les kilos. وكاين plusieurs méthodes، d'accord؟ كاين اللي يصوموا plus de 16 heures، كاين اللي يصوموا 12 ساعه، تقول لك ما نقدرش. Donc نتوما شوفوا حتى المش تقدروا. وانا نقول لكم ولا عندكم اسئلة خلوهم لي في les commentaires، وان شاء الله بربي نريبوندي لكم. N'oubliez pas de s'abonner, cliquer sur la cloche et me mettre un petit like. D'ici là, je vous dis au revoir. Bye bye.